اليوم هذا يوم بارك في شوفة هلويوه الطيبة أبشركم الأمور طيبة الوضع الصحي في دولة الإمارات طيب أريد أكد عليكم كلكم أن ترى حياتنا لازم ترجع بشكلها الطبيعي يمكن عاداتنا تتغير شوي عاداتنا نعدلها ونغير فيها بعض الأمور مثل شغلنا أو جراسة عيالنا أو سواء حياتنا الخاصة اللي نطلع ونرد ونشوف الناس والناس تشوفنا نحمد الله ونشكره على كل حال على كل حال ونحمد الله ونشكره على أن نحن ظهرنا من هذه الأزمة مشاعر يتوجها الولاء والوفاء والشكر والعرفان والسمع والطاعة مهداه إلى سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل انهيان حفظه الله كلمات الشاعر علي الهفيت الشميلي القاء عبدالله الحلم يا مرحبا يلي لك المدح ينقاد يلي غلاك وقيمتك ما لها حدود يا ذخر زايد يا فخر شعب وبلاد يا محمد الوقفات يا معرب يدود حي الله القائد عما عين الأضداد وشيخ الشيوخ ومنتهى المجد والجود عليك جزلات التماثيل تراد والشعر فيك طياب من عمبر وعود يا سيدي الحازمة النادر الجاد يمسنع القالات يا حازمة الكود انته وجودك للوطن ثالث عياد ومالك على شخصيتك حد بيزود ظلك على شعبك ثلاثية لابعاد يشهد بذلك سيرتك خمسة عقود انته بوادي جود والبخل في واد كفك نهر جاري وخلق الله شهود تتلمس الحاجات وتغيث لي واد يكرم الشيوخ الأرض واصدقهم وعود يا كبر هدية جابها رب العباد وخلاك غيمة كلها بروق ورعود اتعبت من بعدك من الشيوخ وسياد سيد بجيلك منت يا شيخ مسيود لا زادت الازمات بس صبر تزداد والنصر في ضحكة محياك معقود تشبه وقوف الشيخ زايد وتعتاد هزم الصعايب يا فرج كل مظهود خليتنا لكل الدول قدوة تمجاد وكل الفرح مع مولدك صار مولود ما فيه احد شرواك فيه امة الضاد ليث الخليج ولد والرمز معدود يا بلسم الدولة من اتعاب وجهاد وشلون نحملها ملا صرت موجود صارت حياة الشعب افراح واسعاد ولا فيه شي ينفع الشعب مفقود عادت حياة الناس من بعد الانكاد فضل الله ذن فضلك ما خليت مجهود طمنت شعبك وانت للفال معتاد من شب شواب وفراد وجنود للدار كلماتك عن احباط نعماد يا نجدة المحتاي لجاك ملهود رايك وشارك تشبه المرهف الحاد ترد الخبر طيب وطاريك محمود نطح المنايا راسك الشامخ قناد وفكرك يا ابو خالد بحر ما له حدود لو الجبال تصير لك خصم وانداد ساويت هاب القاع يا الشامخ الطود ما تعترف بالصعب من عزم وعناد ولا فيه درب تسلك الصار مسدود حنك تديبك وانت للمجد صياد وانت الذي يهنا به الشعب ويزود لك الولاء يا سيدي والوفمداد ما دام راسي حي وتهبه النود ما دام راسي حي وتهبه النود